السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ صباح الخير والرباح عليكم جميعا. اليوم بغيت نفكركم في اجواء الصيف. هاد الفيديو هذا عملته في كارتينغ. غادي الصباح هذا كان صباح الحد، كنمشيو للكارتينغ، كنضربوا دويره، كنلعبوا شوية، كنبدلوا الجو، كنشموا الهواء نقي. غنديكم معايا في هاد الجولة هادي نيت مع هاد الاجواء، راه باقي عندنا اجواء الصيف. دخلنا درنا شوية، خدينا قهوة ديالنا وغادي نلعبوا شوية، ضروري باش كنبدلوا داك الروتين وداك الضغط اليومي. مرة في الاسبوع الواحد يخرج مع بعضياته، المراة وراجلها ولا تخرج تبدل الجو. معلاش لا حتى حنا نلعبوا شوية ونديفولاو. المهم غندخلكم معايا لهنا لجهة la piscine، غناخذوا قهوة هنايا كذلك. هنا راه كيديروا حتى الماكلة، اللي بغى ياكل اللي بغى يتغدى. كاين les snacks في كارتينغ، راه كاين سناك وكاين ال restaurant، اللي بغى ياكل في السناك كياكل، اللي بغى ال restaurant كياكل. هنا سالينا خارجين بحالنا دابا. هنا في هاد الجهة هادي، في هاد الدخلة هادي راه كاين les snacks على برا، والدخله د la piscine وال restaurant بوحدهم. كنوريكم غير هنا في هاد الجهة في كنعت. هنا كاين الالعاب ديال الدراري، غير اللي كيصور ما عرفش يصور مزيان، كنقول له شد ليا هاد البلايص ما بغاش يشدهم، شادني غير انا. المهم غنقول لكم تبقاو على خير حتى الفيديو الجاي.